نهضروا الخوت على التجارة والبيع والشراء. كانت تجربه عندي شخصية من صغري، بحكم كبرت في واحد الحي شعبي وحدانا الاسواق في كازا. يعني بنادم يكون من صغرو ولد البيع والشراء، واخا كاع ما يتزاد شي بلاصة شعبية وفيها الاسواق، يعني كتضرب على راسك باقي كتقرا ومن غير البيع والشراء. بحال دابا à l'époque كنا كنخدموا في ماكدونالدز، الدراري ديال 16 عام، 17 عام، الناس اللي باقيين كيقراو في الباك ولا la fac. اللغة مهمه، الفرنسيه، الاسبانيه، الانجليزيه. centre d'appel 5000 درهم في الشهر، 6000 درهم في الشهر، 84 ريال في الشهر، 4500 درهم في الشهر. كانت عندي فراشه، كنت كنبيع في حوايج. انا كان الاختصاص ديالي الملابس، السبرديلات، كاسكيطات، الجاكيطات، يعني كاع الحوايج، كاع الملابس. في كازا كنت كنطلع la côte في الصيف. في الصيف la côte كيف ما كتعرفوا، البحار، les piscines، والجاليه المغربيه، وبنادم كيمشي يتسارى، الكازاويين وحتى الناس ديال مراكش والناس ديال المدن المغربيه. كازا راه internationale. donc الرواج 3 شهور ديال الرواج كتكون في الصيف. كاين منذ زمان الدراري الصغار كيبيعوا الورد، كاين واحد مول السلة كيبيع الشكلاط، كيبيع paquet الكارو، يعني كيزيد فيها واحد 1000 فرانك ولا 20 درهم بالليل. لا كانت الساكه بعيده، حيت عين الدياب راه فيها واحد جوج ساكات ولا ثلاثة وبعاد، كتكون المسافة بعيده. donc انا كنت كندي فراشه، كنبيع كاسكيطات. كنمشي للبلديه دار سلطان، كنجيب كاسكيطات بالجمله، كنشريهم ب 9 دراهم، 10 دراهم، 13 درهم، على حسب ال qualité وعلى حسب الالوان والانواع. كنمشي كنفرشهم، كنبيعهم ب 30 درهم، 40 درهم، 25 درهم. بحال واحد الخطرة كانوا دايزين سواعده. انا ما زيدش عليا نكذب على بنادم، انا ماشي من داك النوع ديال داكشي ديال بحال داك مول طاكسي اللي حصلوه في مراكش، ال touriste غادي بيه ب 400 درهم. المهم واحد السواعده زدت عليهم شي حاجة قليله، يعني قال لي بشحال؟ قلت لي 80 درهما. يعني كاسكيطه هو اصلا واخا ما تزيدش عليه. هو انا هضرت معاه زوين، قال لي انت كلامك زوين وكنشجع الشباب على قبل هذه المبادره، يعني انت راه كتبيع وتشري، ما عليكش، ديال الرجوله. خدام عندي اربعة الكاسكيطات، كنت كندخل 400 درهم، 300 درهم في الليله، وكاين نهار اللي كتدخل فيها 50 درهم، 60 درهم. بس ماشي تسمى نبيعكم العجل ولا نقول لكم يا سلام. كاين السلبيات وكاين الايجابيات. كاين نهار ما تبيع فيه والو، تدوز السيمانة وما تبيع والو، يدوز الشهر وما تبيع والو. هذه هي الفراشة وهذا هو البيع والشراء والصبر. الناس كيبيعوا القشاوش، les jouets. من بعد شريت les porte-clés، تويشات صغار ديال الكورميطات، سنيسلات، القشاوش ديال الدراري الصغار من درب عمر. كاين des jouets كيتباعوا ب 5 دراهم جمله، كاميو، طوموبيله صغيره، مونيكا، كتبيعهم تما ب 30 درهم، 25 درهم. دوك les jouets اللي فيهم الاضواء ولا كيبقاو يزيدوا بوحدهم ال train، يعني بالليل دوك les jouets اللي فيهم الاضواء كيضويو، والناس مع الدراري الصغار، عائلات كيمشيو يتسراو في عين دياب. الرواج كاين وتحركوا ترزقوا، والبيع والشراء مهم وزوين. تقدر تبيع، كما قلت لكم عاوتاني، درت السواق، سوق الدجيجيه في مدينة قديمه، ضرب غلاف القريعه، كتبان لك شي هوته كتشريها. ديما تكون عندك 4000 درهم جيبك، 3000 درهم جيبك، 2000 درهم جيبك. بعض الخطرات كيجيو صحاب البلية السوق الدجيجيه مثلا قريعه، كيبغي يبيع دغيا ويزيد بحالاتو. انت كتسنى مع ديك جوج النهار، ثلاثة النهار، اربعة النهار، هو باغي يبيع. كيجي عنده survêt، survêt ولا جاكيطه دايرة 200 درهم، 300 درهم، كيبيعها هو ب 60 درهم، كتشريها انت كتبيعها ب 150 درهم، كل رباح. تحرك وترزق.